السلام عليكم، كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. ان شاء الله اليوم غادي نشارك معكم التركاب ديال هاد الشمارات. المهم خدمت معكم هادو راه وريتهم لكم. المهم العقدة راه كيديرها ليا المعلم، فهمتوني، ما كنديرهاش انا، كما كتشوفوها راه المعلم اللي خدمها ليا. المهم ها هما جاو دابا، خصني نخدمهم، مازال فيهم الخدمة. ان شاء الله غادي نشارك معكم هادو واحد cliente خصها مزروبه بهم، يعني محتاجاهم، بغات تلبسهم، وغادي نشارك معكم الطريقة ديال التركاب. الطريقة ديال التركاب مختلفة على الطريقة ديال اللي عندي في القناة. اللي عجبك تفرج فيه، يعني اللي عجبتك هذيك الطريقة تبعها، عجبك هذا الفيديو هذا بغيتي تتبعي هاد الطريقة اللي غندير دابا، عاوتاني تفرجي في هذا الفيديو اللي عجبك. المهم الطريقة الاولى كنت كنخدم بهذا السلك. دابا المشكلة ديال هذا السلك هو دابا هذا غليظ عندي، هذا غليظ، فهمتوني. داك الرقيق ما بقاش عندي. المهم غادي نوريكم غير واحد شوية. هانتو كيكون رقيق، شوفوا رقيق، هذا غليظ. دابا هذا فاش كنت كنخدم به قبل، المهم كان خدام ليا مزيان، غير هو المشكلة ما كنلقاهش موجود، فهمتوني، يعني ما كنلقاهش. باش غادي نخدم ان شاء الله غادي نخدم بالخيط. يعني وريتكم في واحد الفيديو انني غادي نبدل لهم سميتو، غادي يتعوض بالخيط. هو باش غادي نخدم هذا الخيط، خيط النيلو داك الغليظ، يعني هذا ماشي ديال المرمى، هذا غليظ على ديال المرمى، مدوبل تقريبا على 4 ولا على 6، كنظن بانه غليظ. المهم الطريقة كما قلت لكم قبل راح نبدلها. المهم قبل كنت كنخدم يعني بالسلك، كان كيدخل ليا هاد العقيق، هاد الصغيور هذا كما كتشوفوا زمرود هنا. دابا العكس، حيت دابا ما غادي نخدمو بالخيط غادي ندوبلو وما غاديش يدخل ليا هذا، يعني ما غاديش، غادي نستغنى عنه في هاد الشمارات هادو، غادي نستغنى عنه. بالنسبة لهاد الطريقة هذه اللي كنت درتها هنا، دابا عوضناها بهاد، هي déjà كانت عندي بهاد العقيدة هذه اللي وريتها لكم في الفيديو. المهم هذه هي اللي غادي نخدم بها دابا. المهم غادي يكونوا مختلفين على الاخرين كما كتشوفوا. انا بديت الاول، دابا خصني نركبهم باش نعطيهم لمولاتهم. المهم غادي نوريكم دابا شنو غادي نحتاج. ما غاديش نحتاج هنايا بزاف. دابا السلك غادي نحيدو، غادي نحتاج هاد الكويره هادي اللي وريتها لكم، هادو راه خدمتهم معاكم، حتى هادو غترجعوا الفيديوهات القدام راهم عندي، يعني دابا ما غاديش نخدمهم معاكم، راه كاينين اللي بغاتهم. غادي نحتاج الجوهر، وغادي نحتاج هادو اللي دايرين بحال هاد الشكل، هانتو شفتوهم. هادو ما بقاوش بصراحة، هادو ولاو كي يعني كيقلالو بزاف، ما بقاوش كيبيعوهم الناس بزاف، ما بقاوش عندهم. وليت كنمشي كنلقاهم عاوتاني قلال، ما بقاوش كيتباعوا بزاف. المهم غادي نحتاج هذا غير يساعدني شوية. وغادي نحتاج هاد الابره هادي ما كبيرة ما صغيرة، شفتوها. المهم غادي نحتاج هاد الابره هادي. غنبداو على بركة الله باش نوريكم كيفاش ركبتهم. الطريقة ديال التركاب سهلة، يعني الا خدمتي هادشي كامل اللي وريتك دابا راه ما عندي في الفيديوهات، الا خدمتيهم الطريقة ديال التركاب سهلة بزاف. المهم غادي نشد هاد الخيط هذا، غادي نديرو طويل، يعني داكشي اللي غادي يكفيني غادي يكون فواحد يعني طويل، حيت هاداكشي غادي يكون مضوبل وغادي نضوبلو داكشي خصني يكون طويل. هانتو كما كتشوفوهم ها هما مضوبلين، شوفوا. المهم خص يكون هاد الطول هذا اللي عندي، شفتوا هاد الطول. غادي نديرهم بحال هكا. هانتو دابا غادي ندخل الابره، غادي ندخلها هنا، هانتو بحال هكا. هادو يعني هادو راه وريتهم لكم كيفاش كتنيو هادو باش كيعطيكم بحال هاد الشكل. كتنيهم كتدخل بحال هكا. عفوا، غادي ندخل الجوهرة الاولى هكا. هنايا غادي ندخل عاوتاني الجوهرة الثانية. المهم خصهم يكونوا جوج، وحده هكا وحده من كل خيط غادي ندخل فيه جوج، وحده عفوا. من بعد غادي نشركهم بحال هكا، يعني بربعه بحال هكا، يعني غادي نشركهم بحال هكا بربعه، وغادي ندخلهم في الابره. يعني خصني نحاول ندخلهم بربعه في الابره. هانتوما ملي كنجمعهم بربعه، لاحظوا معايا باش تفهموهم، ملي كيجيو نجمعهم بربعه كما وريتكم دخلتهم هنايا عطاوني بحال هذا الشكل. دابا غادي نجيب هاد الجوهرة هادي غادي ندخلها هنا بحال هكا، غادي نتبعها بهذا بحال هكا، عاوتاني غادي نتبعها بهاد الجوهرة. دابا غادي نخدم بهادي. هانتو دابا شوفوا راهم كيبقاو زعما ما تخافوش منهم، راه الخيط كيتضوبل على، دابا عندي الخيط مضوبل على 4، لكن من نبدا نعاود عاوتاني راه غادي يولي مضوبل على 8 ديال الخيوط، يعني ما تخافوش منهم. دابا هادي الا بغيتو هاد الطريقة هادي خصكم تخدموا بحال هادي، راه وريتها لكم، كندخلوها بحال هاد الشكل. هانتو كما كتشوفوا هكا، راهم الصراحة الا خدمتي هادشي كامل راه التركيب ديالهم راه ساهل. هانتو المهم كيبان مزيان، كنظن منا كلشي واضح. كنشد عاوتاني هادي هي الاخرانية كنشدها بحال هكا. هانتو كلشي مفهوم ان شاء الله. كنشد عاوتاني الجوهر، كندخل واحد جوج. لاحظوا معايا قبل دخلت كل وحده بوحدها وجمعتهم بوحده، المهم ومشاو على هذا الشكل. دابا غادي نجي لهنايا عاوتاني غادي ندخل بنفس الطريقة. علاش قلت لكم الابره؟ حيت هي اللي غادي تساعدني في التركيب ديالهم يجوني ساهلين دغيا. تنجي عاوتاني ملي كنركبهم، ملي كندخل بحال هكا راه باين كلشي باين، كنجي عاوتاني جوهره وكندخل بحال هكا، كنجي في هادي باش يجوني على هذا الشكل هكا. فهمتوا؟ دابا شنو غادي ندير؟ غادي نعاود ندخل بلا ما نزير دابا، حيت باقي مازال غادي نعاود ندخل هكا، يعني غادي نرجع في هادشي كامل اللي كتشوفوا. غير هنايا نحاول نقادهم شوية باش ما يجونيش عوجين هكا. المهم ملي كتزيروا مزيان راهم كيتقادوا. عاوتاني نفس الطريقة غادي نمشي بها بحال هكا، غادي نرجع في هادشي كامل هكا. نتمنى يكون كلشي واضح باش الا بغيتو تخدموهم راهم ساهلين. المهم اللي صعيب فيهم هو هادو هما اللي كيبغيو شوية ديال الوقت وكيبغيو الصبر. اي حاجة بغيتي تخدمي بها راه كتبغي الصبر، وخصوصا ملي كتكون واحد الحويجه تخدمها ما كايناش بزاف ما دايراش، يعني ضروري خصك فيها الصبر. كما كتشوفوا تنعاود فيهم دابا، ما كندير حتى شي حاجة من غير كنعاود في هادشي، يعني ما داكشي اللي وريتكم راه فهمتوا. هانتوما دابا شوفوا، لاحظوا معايا بانهم طوبلوا على 8 ديال المرات. يعني هذا الخيط اصلا هو قاصح تيكون، ما تخافش منه، ما غاديش تتقطع لينا. وهو مضوبل على 8، يعني ما تخافيش منه، ما غاديش يتقطع لكم. الحق الا خديتو هذا الخيط هذا كنزيرو بحال هذا الشكل، شوفوا كنزيرو بحال هذا الشكل، كنحاولوا نجمع هاد الخيوط هذا باش ما يبانش لينا هاد واحد، يعني كيكونوا كما كتشوفوهم خصهم يكونوا كاملين مسرحين. نسرحوهم كاملين بحال هكا. هنايا غادي ندير واحد العقده. خصني نشوف هنا واش عندي مقادين، يعني خصني قبل ما نعقد خصني نشوف هادو واش مزيرين مزيان وكلهم مزيان. المهم عندي كلهم مزيان دابا، ما تخافوش منهم، راه غير خط زيرهم، خط دير ليهم اللي بغيتي. هانتو كما كتشوفوا دابا هنايا غادي نشد بحال هكا عقده بحال هكا، ندير هذه الاولى نزير، يعني نزير، عاوتاني نجيب الثانية بنفس الطريقة، نزير مزيان، تي تخافوش غير زيرو. عاوتاني غادي نرجع في نفس هاد الشكل كامل. هنا غادي نخدم هادي باش تساعدني شوية هكا. هكا عاوتاني كما كتشوفوا غادي عاوتاني ندخل بحال هكا. هنا بحال هكا عاوتاني كنجي في هاد البلاصة هادي كندير واحد العقدة. كندير عقده ما بيناتهم هادو. صافي وغادي نخرج في هاد البلاصة هادي. صافي ها هما تركبوا، راه ما تخافوش منهم. شتي الا ركبتيهم بهاد الطريقة راه ما تخافيش منهم ابدا. فهمتوا؟ ها المشكل ديالهم كيف جاو. المهم نتمنى يكون الفيديو اليوم استفدت منه واخا غير شوية، تلين شوية على هذا الشكل. المهم هادو كيجيو بحال هذا الشكل وهادو كيجيو على هذا الشكل. يعني شوفوا نتوما شنو بغيتو، واش تركبوهم بهذه الطريقة اولا غادي تركبوهم بهذه الطريقة هذه. المهم هادشي اللي كاين في الفيديو ديال اليوم. كنتمنى الفيديو ديال اليوم ما يعجبكم، وإلا عجبكم ما تنساونيش ب les likes ديالكم، وشكرا لكم بزاف. نتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله.